بديت. ولا خلاص خلاص ما نديرش، بطلت. علاه؟ ما عادوش يصليوا على رسول الله بخاله، ما عادوش يكومونتيو لي، ما عادوش يديروا لي j'aime، ما كاش. شبه اموات. يا جاب طلع في الفيسبوك فيديو تاع شاليمو الحق 150 j'aime في ال groupe تاع المدفع. يوتيوب ما كان والو يا خو، ما كانش كاع تفاعل والو. معليش ما تفاعلوا معنا، يرحم والديكم، ما تفاعلوا معنا، اتفاعلوا معنا يرحم والديكم. bon بسم الله خاوتي، هذه la tétine هذه هنايا كي تحب، c'est-à-dire كي يكون chalumeau تحب تبدل chalumeau، تبدل tuyau، تنحي tuyau chalumeau تبلاصيه في chalumeau واحد اخر. هذا tuyau هذا ما يتنحاش parce que خلاص déformé. كيفاش déformé؟ افتح هنا ووري لهم، ديري لهم agrandissement يشوفوا واش كاين هنا. راك تشوف هاد les rainures الموجودين هادوك على la tétine، على la pipe، هامليك هنايا. راك تشوف يحب يقول طير تجنح، سي تجبدو هكذا ما يخرج، لازم له موس وتقطع. هذه وحده. ثانيا واش من كنت حاب نهضر؟ هنايا على هنايا هذا علاه لازم دير تيفلون ودير مادة شارطيطو، très important باش تواسي ال collier. ال collier يجي فوق شارطيطو. لما عندك شارطيطو استعمل تيفلون، دور téflon bien، parce que شوف كيما ديرش، شوف كيما ديرش، شوف واش يصير. 50% endommagé. وهذا ماشي لعبه، باك يشد 20 بار، هذا تاع l'oxycétylénique، هذا يشد 20 بار مكتوب فيه هاولي 20 بار. شوف endommagé شحال؟ 50%. علاش؟ parce que ما درتلوش مادة الشرطيطون او التيفلون، parce que هذا كي تكون تزير فيه il est agressif لل tuyau. شوفوا السر. وهذا لو كان واحد جاهل يزيد يزير شوية زيادة un peu excessif، زيادة في التزيار يولي يفويتي، يولي يفويتي هنا. ردوا بالكم، انتبهوا، sécurité تاع les chalumeaux. Attention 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 attention. تلاقاو في ساعة الخير وصليوا على رسول الله، و commentez كي ما تفهمش ما تحشمش. انا راني هنايا la chaîne تاع اليوتيوب تاعكم، وهيا بوسيونا الحالة باه نلحقوا 10,000 مشترك. امور تافهة، ريبيكا عندها مليون، 1 مليون، راح قريب 2 مليون. المرخص الشمايت ديروا لهم قريب 1 مليون 2 مليون تاع les abonnés. وواحد اللي يجيب لكم des sujets très importants، مازلنا نطبلو في بيدون في 10,000 مازال ما لحقناهاش. هيا بوسيونا الحالة يرحم والديكم. سلام.